شيء كبير. تحكي على 60% من سوق البث التلفزي يمتلك اموالها الريال والبارسا في اسبانيا. ميسي حلو برشا، انطلاقه عن طريق انيستا يسدد عرضيه، فرصه كبيره والهدف الاول. الهدف الاول من تشافي. زرقاء اليمامه تحضر لتصعد الانصار 1-0 في اقل من 10 دقائق. الهدف بدا يسخن، قلت لك كان واضح، كان يتحضر، كان يسخن الجول ديل فوتبول كلوب برشلونة. الهدف الاول من تشافي هرنانديز 1-0 في 10 دقائق. انطلاقه ولا احلى لمباراه ولا اروع. ما زالت روايع لمدريد، ولكن في 10 دقائق شبعنا كوره، دوخنا كوره البلاوغرانا. شوف الهدف الاول، شوف الانطلاق، شوف انيستا يعطي الباس، ما فيش اوفسايد، ما فيش ولا ادنى شك، ما فيش تسلل، وبلمسه فنيه بكوره من الساحر للعبه من السحره يتقدم الفريق الكتالوني 1-0. شوف الكوره، شوف الباس، شوف الانطلاق، شوف هدوء الاعصاب، شوف دقة المهارة، شوف الموهبة والهبة الإلهية. إمكانيات عريضة للفن البرشلوني. 1-0 عن طريقة 1-2 يقف تمبوريزي. تشافي يحط كورة على اليسار حلوة برشا. الانطلاق عن طريق الفيا المرافيا، والهدف الثاني. الهدف الثاني من بيدرو. من القادم من فالنسيا. أحد الخفافيش يبصر في لقاء الكلاسيكو ويكون مد للمساندة والمساعدة في ثاني الأهداف. جول ديل برشلونة. الهدف الثاني. لا تحكي لي على بيبي ولا تقول لي راموس. دفاع حصالة في أول المشوار. 2-0 في الدقيقة 18 عن طريق بيدرو في مرمى إيكار. الهدف الثاني والكاميرا تلعب على الأعصاب. بيب جوارديولا 2، مورينو 0، ميسي 2، رونالدو 0. لما تتشخص مباريات الكورة في أشخاص وبأسماء، نعم هكذا هو الكلاسيكو، هكذا الانطلاق، هكذا لحظة الإطلاق، هكذا لحظة زيارة الشباك. الانطلاقة قوية من الكتالان. 2 البارسا، 0 مدريد. شوف ترجع الكرة في الوسط عن طريق الفيش. دانييل شوف وقفة المدافعين. أخشى على الميرينكي من أهداف أخرى، ويمشي ميسي والفيا والمرافيا. والهدف الثالث في وقت الكلام، في حديث واستنتاج. لما قلت تخشى على الريال من أهداف أخرى، يأتي الثالث بنفس الطريق، يأتي الثالث من خارطة الطريق. سلاحها ميسي ومفتاحها فيا، وشعارها امتاع، ولغتها ابداع، وسحرها اقناع. 3-0 للاف سي بي، للبرشلونة. الفيا المرافيا يمر للمرة الثالثة في مرمى مدريد. إذن الهدف الثالث لغة أخرى، لغة ما يفهمها كان ميسي في ظهر المدافع مرة أخرى. مش ممكن، مش معقول، مش مقبول فريق بحجم الريال يواصل ويتواصل مع سذاجة التمركز لمدافعيه. شوف الباس، شوف طلب الكرة، شوف حطان الكرة، شوف الكرة والكرة كرة غير الكرة الحقيقية اللي تشاهدها. الكرة هذه دوختني، الكرة هذه قتلتني، الكرة هذه كرة ترجع للفريق الكتالوني. يتقدم مرة أخرى ميسي تعدى، ميسي باسي مرة أخرى بنفس الطريقة، وفرصة والهدف الرابع لكوارتو من فيا. مش معقول يلعب بيبي ولا نابل تلعب كشوالي. مش ممكن مرة أخرى، مش ممكن يا مدريد. الهدف الرابع للسحرة، الهدف الرابع بقيادة ميسي. اليوم الليو لن يسجل، بل سيلعب دور المسجلين. كل التمريرات، كل الباسات، كل الجواهر، جواهر يعطي فيها ميسي، يقول له سجل يا فيا، ادخلها المرمى يا فيا، ادخل بالكرة للتاريخ يا مرافيا. 4-0 للبرشلونة. مفيش كلام،
ما فيش كلام يا مارسيلو، لن تجدي الدعوات، لن تكفي الكلمات. الليلة كتالونية، الليلة برشلونية، الليلة للبيب جوارديولا. مرة أخرى لا سامحني 3 أهداف بهذه الطريقة. ميسي ما يضغط عليه حتى لاعب من الوسط، يحط كورة في طبق وطبق بجواهر بديامونت. شوف الميسي ماذا يفعل. لو كان الابداع رجل لشكرته يا ميسي، لو كان الابداع راجل لضيفته على الانتصار رقم 63 في تاريخ الليغا للبارسا مقابل 68 فوز للميرينجي مدريد. لعب كرة أخيرة، بوجان عرضية خطيرة والهدف الخامس من جيفران، الخماسية الخامسة في تاريخ البارسا بالكلاسيكو. 5-0 خماسية في الوقت البديل. 5-0 للبارسا، الخمسة اللي تمناها الجمهور، الخمسة اللي حكاوا بها اللاعبين، الخمسة اللي تمناها الإعلاميين الكتالونيين. 5-0 لليلة لم تكن ليلة، لفرحة أكبر فرحة يا جيفران. 5-0 إشارة بيكيه المستفزة للمدريديين والمستحقة للكتالونيا. 5-0 للاف سي بي. ما كانتش مباراة، ما كانش كلام، ما يتقالش بعد الكلام. البارسا كان اقوى وافضل. الريال مرة اخرى يثبت انه ما غير دفاع على نفس الخط. هدف سليم لهدف صحيح لخماسية، والخامس من صناعة لاماسيا. 5 من جيفران بعد كورة من بوجان. 5-0 يا فيكتور. الريال نتيجة للنسيان، في ليلة للنسيان، في ليلة نام فيها الميرينجي ولم